دونك السلام عليكم تلاميذي الاعزاء، جيسبر كو فوز سافا. دونك نتلاقاو في لو كاتريام كا يعني ديال لو طرافاي دو بوا. داكور، طرافاي دو بوا. دونك déplacement A B. دونك عندي لا بوزيسيون A ديال لا بوزيسيون B. داكور، دونك لو طرافاي دو بوا لور دو ديبلاسمون A B في هاد لو كا غادي نديرو عاوتاني لا ميم شوز لو طرافاي دو بوا. دونك عندي هنا ان دو سونت، دونك غادي ندير بطبيعة الحال بلوس جي اش. دونك هنايا il faut calculer la distance هنايا، la distance h tout simplement. دونك غادي ندير اسقاط على لاكس او زد ديال لو بوين بي غادي زد بي، و ديال لو بوين ا يعطيني زد ا. داكوغ، دونك لا ديستونس اش ديالي هي هادي، لا ديستونس اش ديالي هي هاد لا بوزيسيون هادي، ولا هاد لا ديستونس عفوا ديستونس اش. دونك هادي هي لا ديستونس اش. دونك انايا باش نكون مريقل ونكون شويه ذكي غادي نزيد دي بوين من عندي. دونك هاد لو بوين هادي سميتها او، هاد لو بوين هادي نقدر نسميها سي، وهادي راه ديجا هي بي. هاد لو بوين سما هي بي. دونك لا ديستونس اش راه كتبان ليا اش هي من او حتى ل بي ناقص من او حتى ل سي. دونك اش راه كتساوي هي من او حتى ل بي هي او بي ناقص من او حتى ل سي. دونك كتعطيني هاد لا ديستونس هادي ناقص او حتى ل سي. هاد لا ديستونس من او حتى ل بي راه هي الغايون، هي الغايون اللي عندك في الشكل. داكوغ، لان لا ديستونس من هنا حتى لهنا هي الغايون، لا ديستونس من هنا حتى لهنا هي الغايون. داكوغ، اللي عطاوني في الشكل. دونك او بي راه كتساوي ديجا هي ار، متفقين كتساوي هي ار. دونك او بي ايتيغال ا ار. اي هنايا غادي نحسبو او سي من هاد المثلث، هذا نحسبو او سي. دونك عندي كوسينوس الفا، كوسينوس الفا راه كيساوي ليا هو او سي على ار. داكوغ، ما تحفظش ديما نديرو كوسينوس، لا خصك تحاول تبرها لي، راه باينه، متفقين. حاول ديما تبرها، ما تحفظش. داكوغ، دونك هنا عندك او سي راه كتساوي هي ار كوسينوس الفا. دونك او سي كتساوي هي ار كوسينوس الفا. دونك خدمنا في ار كبيره، نخليوها في ار كبيره. دونك اش شنو كتساوي؟ اش كتساوي ليا هي او بي هي ار ناقص، خصنا نخدمو في ار كبيره عفوا، داكوغ، ناقص ار بقين في كوسينوس الفا. دونك لو طرافاي دو بوا كيساوي هو ام جي ار فاكتور غنعملو بنام ار عامل واحد ناقص، بقات لي هنا ناقص كوسينوس الفا. داكوغ، دونك هذا هو لو طرافاي دو بوا في لو كاتريام كا. دونك ننتقلو لسانكيام كا. دونك ننتقلو لسانكيام كا. داكوغ، ننتقلو لسانكيام كا. دونك يعني لو موبيل ديالي غينتقل ليا من ا ل بي. سواء عندي مثلا واحد اللاتي شاده واحد لابول بحال واحد لابول كدور هاد لاتيج يعني واحد العارضه، ولا سواء عندي واحد الجسم كينتقل ليا فوق واحد التراجيكتوار عندي بحال هكا. دونك هاد لوكا راه كيتحط بارفوا. دونك لا ميم شوز، غادي ندير اول حاجه لاكس او زد ديالي وندير الاسقاط ديال ا، هادي هي زد ا، وندير الاسقاط ديال بي، هادي هي زد بي، الاسقاط العمودي. دونك لا ديستونس اش ديالي اللي كنقلب عليها هي هادي، ديما رسمها بالاحمر باش تعقل لا ديستونس اش هي هادي من هنا حتى لهنا. دونك نتايا باش ما تلفش غادي تسمي لي بوين اللي عندك هنايا، غنسمي هاد لو بوين هي او مثلا، غادي نسمي هاد لو بوين هادي سميها عاوتاني سي اللي عجبك سميها هي سي، هاد لو بوين هذا، وهذا هو ا. دونك انا اش هي هاد لا ديستونس هادي، لا هوتور اش هي اونتر كتكون هي لا ديستونس اونتر لي دو كوتي زد ا موان زد بي. دونك هنا الجسم كينزل، غادي ندير لو طرافاي دو بوا كيساوي بلس ام جي اش. داكوغ، دونك اش دابخي لو شيما راه كتساوي هي او سي، هي لا ديستونس من هنا حتى لهنا ناقص لا ديستونس اللي بقات ليا من هنا حتى لهنا. دونك هي ا او ولا او ا ناقص او سي او ا هي ار، ناقص او سي. غنجبدها من هاد المثلث او سي، غادي نجبدها من هاد المثلث. لحظه تخرج لي حتى هي كوسينوس. دونك ما تبقاش تقول مع راسك ديما تخرج لك ار ناقص ار كوسينوس الفا، لا، كل تمرين وتعامل معاه كانك ما عمرك شفتيه باش ما تغلطش، متفقين. دونك ناقص او سي راه
هنايا من هاد المثلثات كتمثل ليا المحاذي. دونك كوسينوس الفا راه كيساوي هو او سي، قلنا هادي هي او سي، دونك هي او سي سور الوتر هو ار. دونك او سي كتساوي هي ار كوسينوس الفا. دونك اش غتساوي لنا هي او ا اللي قلنا هي ار ناقص ار كوسينوس الفا. دونك اش كتساوي هي ار فاكتور ديال ان موان كوسينوس الفا. دونك لو طرافي دو بوا من ا حتى ل بي عاوتاني خرج ليا هو ام جي ام فوا جي فاكتور ديال ان موان كوسينوس الفا. دونك هذا هو لو كان نيميرو 5. داكور نيميرو 5. دونك غنتقلو الفيغور ولا لو كان نيميرو 6. دونك جو في لو ديسيني et je retourne غادي نرجع يعني après quelques secondes. d'accord. donc بالنسبه للشيما ديال فيغور 6 هو هذا فيغور 6. غادي نشرح هذا فيغور 6 ولا لو كان نيميرو 6. دونك عندي هنايا واحد هاد لو سوليد ديالي غادي يمشي ليا في هذا الباركور من ا حتى ل بي. حنا توجور كنحاولوا نحسبوا يعني لو باركور ديال لو طرافاي دو بوا من ا حتى ل بي متفقين. دونك انا جوج لي باركور الاول كان باركور يعني اللي هو ريكتيلين من ا حتى ل سي، ثم عندي واحد الباركور اللي هو سيركولير من سي حتى ل بي. دونك اول حاجه غنحسبوا لو طرافاي من هنا حتى لهنا بوي من هنا حتى لهنا، ولا نحسبوا لو طرافاي ديال هاد لا هوتور كامله من يعني لا هوتور اونتر ا اي بي تو سامبلومون. داكوغ. دونك اللي بغيتو راه سي فاسيل بديتي بما عجبك راه ماشي مشكل. دونك غادي نديرو لاكس او زد عاوتاني. لاكس او زد هو هذا. غنديرو لا بروجيكسيون ديال بي على لاكس او زد متفقين. تعطيني هي هذا هو زد بي وزد ا هو هذا تو سامبلومون. داكوغ. دونك هاد المسافه زد ا موان زد بي هادي هي لا هوتور اش. زد ا من هنا حتى لهنا ناقص زد بي هادي هي لا هوتور اش. دونك لا هوتور اش اللي كنقلب عليها هي هادي. لا هوتور اش اللي كنقلب عليها هي هادي. درت لها واحد الازاحه. دونك انايا باش نكون شويه مريقل غادي نحاول نقسم هاد لا هوتور. غادي نقسمها لجوج لي هوتور. لا هوتور الاولى هي من هنا حتى لهنا باش نكون ناضي ندير خدمه نقيه. دونك هاد لا هوتور الاولى نسميها انا اش ان صافقين. ولا هوتور الثانيه اللي غادي نخدم بها هي هذه هي اش 2 تلك قلنا لو طرافاي دو بوا غادي يساوي ليا هو بلس ام جي اش، وهاد اش راه كتساوي هي اش ان بلس اش 2. دونك دابا لوبجيكتيف ديالي هو نلقى اش ان و اش 2. بالنسبه ل اش ان دونك اش ان كتمثل ليا الكوسينوس متفقين. اش ان كتمثل ليا الكوسينوس. داكوغ. الكوسينوس في هاد لوكا دونك ردت البال الكوسينوس. دونك اش ان كتمثل ليا الكوسينوس. دونك غادي ندير كوسينوس الفا est égal H1 sur AC. H1 sur AC. دونك المعطيات اللي عندي هو ان AC كيساوي هاد لا ديستونس L كيساوي واحد لا ديستونس L. دونك تسمى هو L كنسمى هو L. دونك H1 يساوي هو AC كوسينوس الفا. دونك H1 كيساوي AC كوسينوس الفا اولا كيساوي L كوسينوس الفا. L كوسينوس الفا. دونك اش 2 دابا لوبجيكتيف ديالي كيفاش نلقى اش 2. متفقين اش 2 عطاوني هاد لا ديستونس دي او. هاد لا ديستونس دي او كتساوي ال بريم كتساوي واحد لا ديستونس ال بريم سموها ال بريم. دونك هما في التمرين حنا ما كنحسبوش في التمرين. يقدر الاستاذ يقول لك انا ال بريم كتساوي مثلا 6 متر ولا 3 متر الى اكسيتيرا. دونك انا كيفاش غادي نلقى هاد اش 2. دونك اش 2 دونك الجسم ديالي في الباركور الثاني انتقل من سي لبي انتقل من سي لبي. دونك هو يعني دار لي واحد لو طرافاي من سي لبي. دونك لو طرافاي ديالو غادي يكون كيتعلق بهاد لا هوتور اش 2. دونك هاد لا هوتور اش 2 شنو كتساوي لي هي لا ديستونس دي او. لا ديستونس دي او اللي هي ال بريم ناقص هاد لا ديستونس هادي ناقص هاد لا ديستونس هادي ولا هاد لا هوتور هادي. دونك هاد لا هوتور هادي دونك غادي ندير اش 2 كتساوي هي دي او. هاد لي بوين نقدر نزيد شي بوين نسميه مثلا دي بريم. دونك هي دي او
دي او من هنا لهنا اللي هي ال بريم من بعد نعوضوها ناقص دي بريم ناقص دي بريم. دونك دي او هي ال بريم اللي عطاوني في ليكزيرسيس، وبالنسبة دي بريم هاد دي بريم متفقين؟ عفوا لا، يعني دي بريم هي اش دو اصلا، دونك ناقص دي بريم او دي بريم او اش او هي هادي ناقص هادي، دونك هي دي بريم او بريم او ناقص دي بريم او. دونك ال بريم عطاوها ليا في لي دوني، دونك غاديش باقي يعني نعوضها بشي حاجه اخرى. دونك دابا نقلب على هاد لا ديستونس هادي، هاد لا ديستونس ندير لها ازاحه، غادي نجيبها لهنا، غادي نجيبها لهنا، هادي هي لا ديستونس دي بريم او. متفقين؟ هاد لا ديستونس دي بريم او دونك شنو كتساوي ليا في هاد المثلث لا ديستونس دي بريم او؟ كتساوي ليا هي اش دي بريم او كتمثل ليا هي المقابل ديال الالفا، دونك غادي نديرو هي غنديرو سينوس بيتا، سينوس بيتا المقابل ديال بيتا، دونك سينوس بيتا كيساوي دي بريم او. متفقين؟ على الوتر، الوتر هو ار، هو ار، دونك سور ار. داكوغ دونك دي بريم او كتساوي هي ار سينوس بيتا. داكوغ دونك اش دو شنو غتساوي ليا؟ هي ال بريم اش دو غتساوي ليا هي ال بريم ناقص ار سينوس بيتا. دونك فينالمون شنو غادي دير؟ فينالمون راه غادي يعني غتاخد لو طرافاي دو بوا راه كيساوي ليا هو اش؟ كيساوي ليا هو قلنا ام جي ديال اش، و اش كتساوي المجموع ديال هاد الجوج، دونك اش واحد خرجت ليا هي ال كوسينوس الفا، والثانيه خرجت ليا ال بريم ناقص ار كوسينوس، دونك هي ام جي ديال فاكتور ديال ال كوسينوس الفا ناقص او زائد عفوا زائد ال بريم ناقص ار سينوس بيتا. داكوغ دونك هادي جوج دي استوس بين لي زاستوس. المهم انت راك فهمتي لاستوس كيفاش دايره. تقدر تحسب لو طرافاي دو بوا من ا حتى سي، يعني تحسبو لو طرافاي بلا هوتور اش ان، وتحسب عاوتاني لو طرافاي دو بوا من سي حتى بي، يعني تحسبو يعني لو طرافاي يعني تحسب بلا هوتور اش دو تو سامبلومون. دونك بقاتنا فيغور وحده، هي لا فيغور نيميرو 7. دونك ندوزو لا فيغور نيميرو 7. دونك فيغور نيميرو 7 عندي هنايا لو كور A أو لو كور S il va se déplacer يعني من A حتى ل B. داكوغ دونك هنا غادي يكون لو طرافاي بطبيعة الحال نيجاتيف، دونك لاكس أو زد عندي غادي نرسمو هو هذا بطبيعة الحال. دونك عندي غادي يكونو جوج لي هوتور، دونك اشنو غادي ندير؟ غنسمي هاد لو بوين سي، ونقدر ندير مثلا لو طرافاي دو بوا من A ل B كيساوي هو لو طرافاي دو بوا من A ل C بلس لو طرافاي دو بوا من C ل B، بحال. داكوغ دونك هنايا ولا تقدر مثلا دير لو طرافاي ديريكت ندير بلس ام جي اش، عفوا ماشي بلس ام جي اش موان ام جي اش، هنا لو كور il monte، دونك غتكون عندنا لو طرافاي غادي يكون ريزيستون. دونك غادي دير الاسقاط ديال ا على لاكس سميتو تعطينا هادي هي زد ا، والاسقاط ديال بي على لاكس او زد غادي يعطينا هذا هو زد بي. دونك لا هوتور اش عندي هي هادي، دونك لا هوتور اش عندي هي لا ديستونس كامله. دونك هاد لا هوتور اش غادي نقسمها على جوج لي هوتور. داكشي قلت لك انا من الاحسن تقسم يعني تخدم لو طرافاي دو بوا من ا حتى بي. هنا راه التراجيكتوار راه ريكتيلين. داكوغ دونك غادي نحسب لو طرافاي دو بوا من ا حتى سي، عاد نحسبو من سي حتى بي. داكوغ دونك جوجهم غادي يكون فيهم نيجاتيف، دونك غادي نحسب لو طرافاي اولا من ا حتى سي. دونك اش كيساوي؟ غادي يساوي ليا هو موان ام جي اش ان، لو طرافاي دو بوا من ا حتى سي غادي ندير الاسقاط ديال سي تعطيني هادي هي زد سي. متفقين؟ هاد لا ديستونس هادي غنسميها اش ان. دونك اش ان غندير لها ازاحه هي لا ديستونس هادي، دونك اش ان جبت لها ازاحه لهنايا عطاتني هي اش هي المقابل ديال الفا. داكوغ لا ميم شوز بالنسبه للدوزيام بارتي غادي نشوف غندير الاسقاط ديال زد سي. متفقين؟ عطيني هي هاد لو بوين الاسقاط ديال بي، دونك لا هوتور الثانيه اش،
اش دو ديال الطرافاي الثاني هي هادي. دونك غادي ندير لها ازاحه، غادي نجيبها حتى لهنا، حتى لهنا بالضبط باش ندخلها في داك المثلث اللي عندي. دونك اش دو غادي نجيبها حتى لهنا. دونك هي ناقص ام جي اش ان، ولو طرافاي ديال بي مثل بي غيساوي ليا هو تا هو ناقص ام جي اش دو. تو سامبلومون بجوج غادي يكونوا نيجاتيف بطبيعه الحال. دونك اش ان اش كتمثل ليا المقابل. دونك سينوس الفا كيساوي اش ان على لا ديستونس ا سي، على لا ديستونس ا سي. دونك اش ان راه كيساوي ليا هو ا سي سينوس الفا. داكوغ. وبالنسبه ل اش دو، شنو كتمثل ليا؟ هي المقابل ديال بيتا. دونك غادي نديرو هو سينوس بيتا كتساوي هي اش دو على ياش على الوتر هو ار، دونك اش دو كتساوي هي ار سينوس بيتا. داكوغ، ار سينوس بيتا. دونك فينالمون لو طرافاي دو بوا غادي نعملو بام جي، ولا ناقص ام جي، نعملو بناقص ام جي احسن. ام جي اش ان هي اس سي سينوس الفا زائد ار سينوس بيتا. دونك نتمنى تكون فهمتي الطريقه باش كنخدم. اهم حاجه هو تاخد لا ميثود وماشي تحفظ ليكا، اهم حاجه هو تحفظ لا ميثود. دونك نتمنى كنت وفقت انني وصلت لك لي ميثود يعني بون بون اكسبليكاسيون. متفقين؟ ونتمنى اوسي حتى نتايا تبارطاجي مع صحابك هاد لي فيغور هاد لي زيكزيرسيس اللي عطينا في لو طرافاي. بارطاجي مع صحابك اللي كيقراو في بروميير باك. داكوغ، بارطاجي معهم القناه، خلي ان بون كومونتير، خلي جيم، وحاول دائما يعني باش تستافد مزيان. حاول تفرج في الفيديو يعني حتى لا فين، يعني في توت لي فيديو ما عمرك يعني تزقل شي فيديو يعني تفرج يعني في اون بارتي وما تكملش. حاول تحيد منك هاد القضيه ديال الملل. كنا كيجينا الملل ولكن كنقاوموا داك الملل، وتما كيبان الفرق بين يعني ان بون اليف و موفيز اليف. متفقين؟ الفرق كيبان يعني في الملل. كاين واحد كيقاوم الملل وواحد ما كيقاومش الملل. متفقين؟ دونك نتمنى نكون وصلت لك يعني يعني هاد الشرح اللي كنشرح درت طرافاي كامل شرحته يعني بواحد ليكسبليكاسيون ما فيهاش الملل، وتكون استفدتي. ونتمنى لكم un bon résultat في يعني بروميير في لو دوزيام اكزامان ولا بروميير اكزامان جو سي با فين واصلين نتوما. بون كوراج، ونتلاقاو ان شاء الله في un autre exercice. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.